الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون وقال تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين آمنوا وأنفقوا مما رزقناكم على آيات إلنا الله تعالى قرآن جن مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين صدق الله العظيم وقال تبارك وتعالى إن الذين قالوا ربنا الله إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة في الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تمسك بسنتي عند رسائل امتي فله اجر مئه شريف او كما قال عليه الصلاه والسلام اللهم صل على, على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اي مبارك محمد قرآن سنة محمد

सर्वप्रथम जो आयत का तिलावत करती सही आयात का अल्लाह ताला है फरमाइस अल्लाह ताला है फरमाया अलिफ लाम मीम जालिकल किताबुल लाबी कुरान करीम बोला है अल्लाह का ए अल्लाह का नाम और मुझके